ان شاء الله كامل تكونوا بخير اعزائي المشاهدين. اليوم درت بريوش كنومجه للاطفال، راكم تشوفوا هذا درتو محشي بالشيكولا، حطيت له شوية لوز من الفوق، وهذا محشي بالشيكولا نشوف كيفاش جا. شوفوا وهذا باش تحتفظي فيه في الثلاجة، يعني كل صباح تنحيها ربع ساعة من قبل وتعطيها يديها في المحفظة تاعو هكذا. نقطع لكم وحده، شوفوا كيفاش جا من بحبه بيضاء بمخاطر جد بسيطة، وانتيا عندك كمية كبيرة. شوفوا كيفاش جا قطني وبكاس حليب، شوفوا الكمية اللي عطاها. شوفوا الكمية اللي عطاها لي، يعني كما قلت لكم تحتفظوا به كنوجه في الثلاجة.